بيك نتشرف بخدمتك عمي، خدمة 5 نجوم درجة أولى، شتريد موجود عندنا، شتريد موجود، شو يخطر ببالك موجود، رصيد نعطيك، طلب صداقة نودي لك، شتريد اسوي لك كاتب تعليق، قول انا خادم لك عمي، استريح. موكب ومطعم شيراتون السياحي، سوي تاكل صاحبك اللي يحب السمك، استريح زاير، اهلا وسهلا بكم عمي. خاف تقول تتعطلون، احجز غداك ويجيك وراك، عندنا خدمة توصيل لكافة المحافظات. حياك الله سيد حيدر، الشرف بك حبيبي، الف عافية، اهلا وسهلا بك زاير، حياك الله عمي، استريح. خدمة 5 نجوم، موكب ومطعم شيراتون السياحي، طلب خاص VIP مال رجال اعمال، صالة وجناح خاص للعوائل، تكة كباب معلاق قوزة على التمن، شتريد موجود، باكة سمك بكافة انواعه، مطبق وشوي وقلي وطرشي وبصل اخضر وخبز حار، تقول ما لحق احجز غداك ويجيك وراك، عندنا خدمة توصيل لكافة المحافظات، سوي تاكل صاحبك الجوعان، سوي تاكل صاحبك اللي يحب السمك، استريح زاير، اطلب دعم كله max، تمن درجة اولى، سحرة تنين، قواك الله زاير، استريح بعد عيني، اهلا وسهلا بكم. حتى مصعد عندنا التعبان نحطه من جنيق الشمرة بالرفاعي، قواك الله زاير، اهلا وسهلا بكم، استريح زاير، حياك الله، اهلا وسهلا بك بويا، سوي تاكل صاحبك اللي يحب السمك، قواك الله زاير، مطعم وفندق.